السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ايكونومي فور يو. الآن إن شاء الله غادي نشرحوا الاناليز صوت اللي هي FFOM، les forces faiblesses opportunités menaces. دونك غادي نشوفوا أنه غنشوفوا سي كوا لانتيري ديال الصوت، يعني FFOM. غنشوفوا اشنو هما لي كاركتيرستيك ديال شاك بول، يعني سوا لي زاناليز انترن سوا لي زاناليز اكسترن. ممكن نقول اناليز انترن يعني لي فورس اي لي فيبليس، ممكن نقول اناليز اكسترن يعني لي زوبورتونيتي اي لي مناس. دونك غنشوفوا لي كاركتيرستيك ديال اي وحده فيهم. ندوزو الان غنشوفوا لانتيري هي انك خاص يكون واحد il faut rassembler les analyses internes et externes au niveau macro et micro économique de l'entreprise. Donc اول حاجه اللي هي l'analyse interne. كنعرفوا ان l'analyse interne qui traite de parties اللي هما les forces et les faiblesses. نبداو بلي فورس. اشنو هما les forces de l'entreprise؟ القوة اشنو هو شي حاجة اللي كتخلي لونتربريز فور كو لي زوتر انتربريز. يعني بطريقة أخرى أنه انتربريز فورت بارابور لي زوتر انتربريز. اشنو اللي نقدر نقول؟ مثلا نعطيو أمثلة هما هادوك لي كاركتيرستيك اللي قلت لك في الأول. يعني من كنقول أنا عندها une bonne réputation. Une bonne réputation يعني من تقول réputation يعني la notoriété le renom، يعني الشهرة ديالها إلا كانت مشهورة، عندها un produit de qualité، عندها المهم راه كاينين بزاف ولكن ناخذ حنا ثلاثة. دونك إلا كانت كدير واحد لا كرياسيون ديال واحد لي برودوي لي فور دو فالور اجوتي، عندهم واحد الفالور اجوتي هذه الأولى. كاين واحد لو سافوار les savoirs incomparables. فهمي؟ donc incomparable يعني عنده واحد le savoir différent des autres entreprises par rapport aux autres entreprises et ainsi de suite. وعندي حاجه اخرى اللي هي واش عندها كتاسيري هذيك لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون، واش كومبيتيتيف او نو. الا كانت كومبيتيتيف راها بوين فور، كانت نون كومبيتيتيف راها ماشي بوين فور. دونك هادو هما ثلاثه ديال الحوايج اللي تبقاو عاقلين عليهم. كما قلنا تكون عندها واحد لافونتاج كومبيتيتيف، تكون عندها واحد لو سافوار، ويكون هذاك لو برودوي كاليتي، برودوي لي فور يعني فالور اجوتي، عنده واحد القيمه مضافه بارابور لي زوتر برودوي. ندوزو لي فيبليس. كما قلنا لي فورس راهم واحد لي بوين اللي هما بوزيتيف ولكن à l'intérieur de l'entreprise. donc ندوزو لي بوين نيجاتيف à l'intérieur de l'entreprise اللي هما لي فيبليس. اشنو هما لي فيبليس اللي يقدروا؟ اشنو هي شي حاجه اللي غادي تقول ان l'entreprise ديالي راها ضعيفه، فاهمين؟ دونك ماشي قويه، فهم؟ دونك كاينين ثلاثه ديال الحوايج، غناخذوا ثلاثه ديال الحوايج، ما كنبغيش نقوي بزاف. دونك اول حاجه absence de notoriété. نقول absence de notoriété يعني ما كايناش عنده واحد الشهره، يعني ولا سوا absence de notoriété soit une mauvaise réputation. يعني ملي نقول notoriété راه هي بحال الشهره، السمعه، لا ريبوتاسيون. نقدروا نقولوا حتى لو renom RENOM لو renom. ثاني حاجه يعني au niveau financier ou bien au niveau financier يعني لي ريسورس ليميتي، يعني لي فون يعني ليميتي، ما كاينش بزاف ديال الفلوس، يعني ما كايناش انفستيسمون، يعني ما كاينش بور ديكوفرير دي نوفو مارشي، ما عندهمش هاد لا نوسيون هادي. يعني كاين absence de notoriété، كاين لي فون ou bien لي ريسورس ليميتي، اي الثالثه الاخرى نون كومبيتيتيف، يعني ما عندهاش لا نوسيون دو كومبيتيسيون، يعني ما كتاسيريش هذيك لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. هذه من جهه.
ولكن كومبيتيتيف واش قادره تنافس بلو برودوي ديالها ولا. فاهمين؟ دونك هاد لي فورس اي لي فيبليس هما واحد لاناليز لي انترن. فاهمين؟ سو سون دي بوين يعني داناليز انترن. غادي ندوزو دابا لاناليز اكسترن. كما قلنا غادي نعاود لي فورس اي لي فيبليس constituent un facteur interne. دونك غندوزو دابا لي زوبورتينيتي اي لي موناس اللي هما كيكونستيتيو حتى هما كيكونستيتي ان فاكتور اللي هو اكسترن يعني à l'extérieur de l'entreprise et non pas l'intérieur de l'entreprise. غنشوفو اول حاجه اللي هي لي زوبورتينيتي. يعني لي زوبورتينيتي اول حاجه نقدر نقول لوفيرتير دان نوفو مارشي. يعني من تقول لوفيرتير دان نوفو مارشي كاين يعني من كنصيب مارشي يلا تفتح جديد، يعني هذا بالنسبه ليا اوبورتونيتي باش نمشي نبيع البرودوي ديالي تما، يعني بوغ اوغمونتي لا بار في لو مارشي. غادي ندوز لثاني حاجه. الا كان مثلا انا كنت انا واحد السيد اللي كنبيعو في السوق، هذاك السيد ما جاش هذاك النهار، دونك انا غنبيع لا كونتيتي ديالي كامله. دونك هذه سي اون اوبورتونيتي. نفس الشيء انا انتربريز اون كا دو فايت، درت فايت يعني اشنو الحال هنايا من غدير فايت، يعني غتبقى انت لو سول كونكيرون، يعني غتولي مونوبول واخا كاينين بزاف. دونك حنا خدينا مثال ديال انه جوج كيبيعوا هاد البرودوي اللي اشنو نقدر نقول لك يعني استراتيجي، كيكونوا دايرين ديجا واحد استراتيجي دو نيش، يعني كيبيعوا هاد البرودوي اللي واحد الفئه يعني اللي كتستهلكو. دونك هذاك السيد الا ما جاش واحد النهار الاخر غادي يبيع كلشي. فاهمين؟ ولا نعطيو الحاله ليكزامبل ديال دي زونتربريز اون ميز اون ليكيداسيون، يعني بيريود فايت، يعني كيعرفوا واحد الخسائر ماديه ما كيبقاوش قادرين باش يبقاو كومبيتيتيف، ما كيقدروش ياسيريو لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون ديالهم. فاهمين؟ دونك غندوزو لثاني حاجه اللي هما لي موناس. لي موناس كما كنعرفوا او بيان لي ريسك هما سو سون دي بوين لي نيجاتيف، هما واحد لي زوبستاكل، واحد لي بروبليم فاس ا لونتربريز، يعني à l'extérieur de l'entreprise اللي هما مثلا انا كنخدم غير مانيويل غير يدوي، يعني كنخدم مثلا خراز ولا شي حاجه، ولا المهم اي حاجه كتخدم باليد يعني حرفي ولا شي حاجه. بانو دي نوفيل تكنولوجي، يعني هذه سي اون موناس بور موا ان طونك انا عندي بروفيسيون ليبرال. هذه اول حاجه. ثاني حاجه نقدروا نقولوا لاباريسيون دي نوفو مارشي، لا عفوا اباريسيون دي نوفو كونكيرون، يعني غيوليو منافسين جداد. دونك هذا ثاني حاجه. ثالث حاجه اللي نقدر لوغمونطاسيون دو لا كونكورونس اللي هي النيت، يعني نقدروا نقولوا نفسها. فاهمين؟ دونك ولا يبان لاباريسيون دي نوفيل فورماسيون، ولا انا ما قاريش بانت فورماسيون جديده ولكن انا ما قاريش، يعني ما غاش خولش ليا، يعني ما عنديش نيفو في القرايه باش نفهم هذاك الشيء اللي غادي يشرحوا لي هما باش نديفلوب انا، ولكن ولا ما عنديش انا واحد ديبلوم اللي غيعطيني لاكسي باش ندير هذيك الفورماسيون. دونك هذه سي موناس. فاهمين؟ دونك لوبورتونيتي اي موناس c'est un facteur ou bien constitue un facteur externe de l'entreprise. كما قلنا les forces et les faiblesses constituent un facteur interne de l'entreprise. هذا externe de l'entreprise. Une fois من كنقول une fois la matrice ou bien l'analyse saute complétée كندوزو لواحد الحاجه. Il faut mettre en place une stratégie. كيفاش استراتيجي؟ كندير واحد الاستراتيجي اللي كنعدل فيها. اشنو كنعدل لي فورس ديالي، نصوب لي زوبورتونيتي، كنشوف شنو المشكل في لي فيبليس ديالي، كنشوف شنو هو المشكل اللي كاين في لي موناس ديالي. دونك هاد الربع هادو انا الى انسيستيت هادوك لي بوين فور ديالي، انسيستيت عليهم راه غادي يمشي مزيان.
il a insisté على باش نبروفيتي دي زوبورتينيتي هذا مزيان. دونك هادو جوج حوايج اللي هما سو سون دي بوين اللي هما بوزيتيف. ندوزو لي بوين نيجاتيف اللي هما لا فيبليس اي لا موناس او بيان لو ريسك. نقدروا نقول لا موناس او بيان لو ريسك. اول حاجه باش هذيك حاط انا ديك لا استراتيجيه اش غتقاد ليا تقول il faut surmonter la faiblesse. كيفاش يعني il faut franchir يعني خاصني نتخطى دوك لي فيبليس ديالي par le réajustement par la correction ديالاش مي فوت. انا ما عنديش لا عندي موفيز ريبيوتاسيون اشنو ندير باش نولي اون بون ريبيوتاسيون. ما عنديش لا نوتوريتي اشنو هما لي ميثود باش دير لا نوتوريتي الشهره باش نولي مشهور اشنو هما. كاينه لي بوليتيك بزاف ديال لي بوليتيك دو كومونيكاسيون. كاينه التلفزيون كاينه راديو كاين بزاف ديال لي موين دو كومونيكاسيون. دونك هذه حاجه اخرى يعني il faut prévenir les menaces. مثلا انا غيدخلوا دي نوفو زونطرون سيغ لو مارشي يعني خاصني انا نكون على بال خاصني نتعلم حوايج جداد داكتواليتي باش نبقى غادي في نفس يعني بور غاردي لي كليون اي غاردي لا بار دون لو مارشي يعني باش ما نخسرش لي كليون ديالي لا كليونتيل ما نخسرش البار ديالي في لو مارشي. خاصني نشوف هذوك لي موناس اللي على الاكستيريور دو لونتربريز اللي غيقدروا يهدوا ليا لو بروجي ديالي. فاهمين؟ دونك نختاروا ان ميتيي دو بلومبيي. واحد ليكزامبل دو بلومبيي يعني انديبوندون يعني هو مستقل كاع. لا غنشوفوا لي بوين فورس ديالو لي بوين فور غنشوفوا لي بوين فيبل وغنشوفوا ثاني لي زوبورتينيتي ديالو ولي موناس ديالو. اول حاجه لي بوين فورس ديالو انه اكسبير ولا نقدروا نقولوا اكسبيرتيز تكنيك يعني او نيفو هو تكنيسيان بوين فور. هادي نزيدو ثاني بارمي لي فورس انه اين بون ريبيوتاسيون يعني لا ريبيوتاسيون بيان ايطابلي. هادي ثاني حاجه. ثالث حاجه الي يعني امبيسيو يعني كتكون واحد لا كيوريوزيتي او نيفو دو ترافاي يعني اي دي نوفيل تكنولوجي. كتكون عنده واحد لا كيوريوزيتي باش يتعلم يعني باش سو سون دي بوين فور بالنسبه لهاد لو بلومبيي. نشوفوا لي بوين فيبل يعني من كنقول اشنو هو البوين فيبل بالنسبه لواحد الشخص اللي كيخدم بيدو يعني ليطا فيزيك ديالو يعني لو كور ديالو يعني ما غاديش يبقى بنفس الريتم غادي يعني ضروري غيبدا ينقص. دونك ليطا فيزيك كي فوز امبيش بور ترافايي بلي فيت. كيفاش؟ دونك انا راه الا جبت واحد الشخص اللي بيان فورمي عنده دي فورماسيون يعني عارف اشنو هادشي جديد لاكtualité اللي ديال الماء والضوء وهادشي يعني بلومبي عنده علاقه بالماء عارف كاع كيخدم ليا بالزربه واي حاجه. دونك الا جبت شي واحد قديم حتى ليطا فيزيك ديالو ما غاتكونش معاونه دونك غادي يتعطل ليا غيكون لو طرافاي نون فيت. فاهمين؟ دونك كيما قلنا ليطا فيزيك ديالو كي vous empêche يعني غادي غتعيقو يعني ما غتعرقلو باش يكون واحد لو طرافاي يعني بور طرافايي بلي فيت. غادي ندوزو لاناليز. هادي دابا درنا لي فورس لي فيبليس سو سون دي اناليز اللي هما اناليز interne يعني à l'intérieur de l'entreprise. نشوفوا à l'extérieur de l'entreprise اللي هما les opportunités et les menaces. نشوفوا les menaces. Les menaces يعني نبداو بلي زوبورتينيتي سي ميو. لي زوبورتينيتي بانوا دي نوفيل سوليسيون سيغ لو مارشي تعلمهم هو. الدوله كانت دايره واحد الريغلومون واحد لي باغيير ا لونطري دي نوفو مارشي حيدتهم. دونك سي ان اوبورتينيتي بالنسبه لهذاك لو بلومبيي. دونك اي حاجه غادي تاوغمونتي ليه هو لا كليونتيل غاتاوغمونتي ليه لا بار سيغ لو مارشي بالنسبه لهذوك لو بلومبيي يعني
هذه سي ان اوبورتونيتي بالنسبه لي، سي ان بوان بوزيتيف بالنسبه لي. غندوزو بوان نيجاتيف اللي هي لي موناس او بيان لي ريسك. بالنسبه للمناص ديالو هو البلومبيي، كيكونوا دوك لي جون يعني اللي كيخرجوا جداد من التكوين، يعني لي نوفو زونطرون جون، كيكون باقيين عندهم ما عندهمش لا ريبيتاسيون. يعني بور كومبلي هذيك لا ريبيتاسيون اش كيديروا؟ il casse les prix، il casse les prix كيهبطوا الثمن باش augmenter la part ديالهم نتوما et bénéficier ou bien profiter d'acquérir des nouveaux clients. فاهمين؟ يعني يلا غادي يبداو يديروا لا نوسيون دو بوزيسيونمون سور لو مارشي. فاهمين؟ هذا هو المثال اللي عطيت ديال بلومبيي. قلت لاناليز انترن ديالو، قلت لاناليز اكسترن. من كنقول لاناليز انترن قلت لي زوبورتونيتي، عفوا قلت لي فورس ديالو ولي فيبليس. من قلت لاناليز اكسترن ديالو قلت لي زوبورتونيتي اي لو موناس ديالو. فاهمين؟ دونك كنتمنى يعجبكم هذا الشرح هذا، كنتمنى ما نكونش ثقيل على القلب. دونك بون كوراج سير لي زوتر ماتيير، وكنتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله في الامتحانات ديالكم. بون كوراج.